3 2 1 اكشن. تعرف شعور الخطة المثالية 120 كيلو مو شوي. اللي كل شيء فيها يكون ممتاز ابي خيل حق سباق. بدون ولا غلطة، اوب شوي تحس فيها انك خارق فوق العادة. انت مو بجواز عمر. واثق الخطوة يمشي ملكا. انا طلعت انا قاعد اقص على روحي. كل شيء سلس تعورت ترى ها. من مصلحة الفرصة لازم تريح. بسيط اوكي سيب. جميل. ابيك تطيح احلى. توصل للنهاية وتحقق هدفك. حتى جري على قلبي. تعب سلخني. تخيل بس ما نخلص لأن ما قدرنا على 5 كيلو. الخطة المثالية أنا ما أعرفها. اوكي نبدي؟ يلا أي كاميرا فيهم؟ هاي كام. 3 2 1 اكشن. الموضوع بدأ كله من تحدي. لكن التحدي اللي ودي اسويه هالمره ما قد سويته في حياتي. قبل سنه من الحين علقت على الصوره للشيخ ناصر وهو سباق الخيل، ورد علي. تخيلوا شنو قال. قال لي انت ليش ما تسويها؟ يلا جرب. فقررت اني اشارك في السباق الجاي للقدره اللي بيكون بعد 30 يوم بالضبط. المسافه 120 كيلو متر. أقدر أقول بنفس المبدأ اللي أغلب الأشياء في حياتي، تحدي جديد، ليش لا؟ يلا نجرب. اذا الموضوع فيه تحدي فانا اتحدى. بدي تحدي على طول. لو اي بغيت أجر خيل، كم يأجرون؟ يأجرون الخيل على 6 دينار، الجمعة والسبت على 8. سلام. عليكم السلام. ابي خيل حق سباق. زيد فلوس علي. 5 5 6. ما في داعي. بطيء بيا ما في. شو يسوي سريع؟ ما في سريع. خلاص حبيبي. اسرع. اوه سلامات. ظهري شوي الحمد لله على السلامة عمر. ما فيك شيء إن شاء الله، مجرد رضات بسيطة، ما فيك كسور. إحراج. تمام. حديت روحي قدام الكل، فجأة طحت وتكسرت من أول يوم. اقدر امشي؟ ما نزل الصورة اللي في الأشعة وبكتب شو اسمه. نزلت الصورة بوم، انفجر انستغرامي، كومنتات، لايكات، شيرز، كل شيء، لين ما جاتني رسالة غير متوقعة. عمر قلنا قد التحدي بس مو بتكسر روحك. تعال عندنا على أساس عدل في فريق فيكتوريوس ونخليك إن شاء الله فيكتوريوس. جاتني دعوة من الشيخ ناصر اني اجي الاسطبل الملكي درب هني. شو السالفة؟ البحرين والفروسية ماضي قديم، ويهوى سموه الفروسية وحب الجياد كبقية أفراد أسرته، وحاضر كبير من سنين متميزة في الخيل، وتحديداً سباق القدرة. السباق اللي هو عبارة عن ماراثون للخيل والخيال. اللي خليني أسأل، شو اللي يخلي البحرين هالجزيرة الصغيرة تفوز ببطولة العالم أكثر من مرة وهي مصنفة من الأحسن في العالم؟ شنو السر؟ عمر قوم انزل، تبي تعرف السر؟ قوم انزل. قاعد نصور. ايه ما عليه، قوم انزل بعدين بقول لك. تفضل. انت تضيع وقت ولا تبي تتعلم؟ لا أنا بشارك في السباق إن شاء الله. تبي تشارك؟ إيه.
تبي تشارك؟ ما عندك هلمت، ما عندك شيء؟ مستعد انت تمشي على الكلام اللي احنا نقول لك اياه؟ ايه ان شاء الله. عندك تغذيه، عندك فحص طبي، وعندك تلتزم بالتمارين. زين كذي اكو ضحكوا عليك؟ يلا التزم. اوكي يلا. I will tell you the secrets to get fit and I will help you with your challenge. I will test and find out your DNA. I just need a saliva sample to brush your cheek from inside. Let's put it back. I have all what I need. سووا لي اختبار دي ان اي. حق شنو؟ طالعين من الفير. في سباق اليوم. الانطلاقه بعد شوي. خط البداية. انطلقوا اختفوا مره واحده. اتوقع لازم نلحقهم بالسياره. يلا يلا. مره واحده وايد سيارات، وايد خيول اتوقع هني لان الاوائل. صبوا ماي على الخيل ها؟ يعدلون المعدل مال القلب اللي يوصل المفروض كم يفحص الحصان؟ 64 وتحت اللعبه هني تكسب الوقت عشان تطلع شنو قبل. عمار حبيبي بتركب. قلت بايبه جلس النبض يعني حق تشوف الوضع، تشوف الاجواء. لا اسوي روحي فاهم. ادري. اللي فهمته كل اسطبل غير صح؟ صح. في 3 فيكتوريوس. الحين 2 فيكتوريوس، اول واللي وراه. واللي بيفوز خلاص حسب ترشيحاتي فز. ما قدرت اسوي روحي. شفت روحي بسياره. بسم الله بدينا الجوله الاخيره. 20 كيلو. بسم الله. طالعين هالمره مع اخونا سيمو. عقب شفت روحي بيود ماي. دشيت في الجو في الحماس. دانا اللي انا قاعد اعطيها الماي ان شاء الله هي اللي بتفوز. زيدوا دانا. ووتر هاري. هذه اثنينكم حق واحد صب عليها ماي عمره. بعد ما سووا لي اختبار الجينات وصلوه اسبانيا، الحين رجعوا بالنتائج. I'm nutritionist. My name is David. I am David. doctor in genetics. دكتور جينات. Okay. So there is no way to change your genetics. It's impossible. جيناتك ما مستحيل تتحكم فيها وتغيرها، انت ولدت فيها، انت معاك طول حياتك، تورثها حق عيالك، هاي اللي بيصير. فانت شلون تستغلها لصالحك؟ هاي اللي نبي نعرفها اليوم. The first part is a chart. Okay. We have here all the factors. It's not very usual to see someone that has all green. Okay. I'm happy. مكين بطل عالمي في الايرون مان واشياء فيها تحمل القدره، جيناتي في التحمل القدره احسن منه. Because the genetics is one factor, it's very important, but the most important thing is how do you apply this knowledge, design the way to improve the performance. المعلومات اللي طلعتهم الجينات يعرفون جسمي يتفاعل مع الاكل باي طريقه. بتسوي لي جدول غذائي. 28. شيكوا الفات الدبه هالاشياء، الحين بيشيكون قوتي، شلون يقدرون يقووني اكثر. صار الصج جدول الاكل جاهز، وعندي جدول الرياضه اللي بيكون بين الجيم وبين الخيل، لان سباق القدره يحتاج كميه تحمل مو طبيعيه. صباح الخير. Serious. Ready? يا جماعه هالشخص بيخليني حصان، قاعد يدربني طريقه غير عن اي طريقه تدربتها. Okay, it's gonna be fine. اسوي كثر ما اقدر في ثواني معينه. Slowly, very slow. Fight. Don't let it go. It's very mental because you will feel pain and you think you are done, but your muscle can more. قيلوله زين ما في. Your maximum. Come on. Go. Okay. It's very short, but it's very intense because you collapse all your muscles. هذا بحاول يشيل عني. اليوم أول يوم تدريب فعلي. مرجونك ممتاز. وتسوي لك الجست على راسك. يلا. أول شيء تأكد من ركاباتك. الركاب اللي هو طويل. لازم يهني. يد اليسار. إيه. تروح تحت السيرج. حلو. تيود عنانك. 1 2 3 أنت فوق. شنو المسكة الصح؟ هاي المسكة الصح، يعني كل ما أنت قصرت يدك إيه؟ كل ما صار عندك بالانس أكثر. حياك. أسرع شوي. لا ملعب كامل، ما بيك تطالعني أنا. أوه بالعدل لا تروح السرعة بالعدل.
بس هاي البيس اللي انا ابيه. 1 2 لا توقف. 1 2 واصل. اوقف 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 اوقف. عزفني زف. بس مشكله عندنا في شنو؟ في ذي اليد تصير شيكينج وايد تحتها فايبريشن. في حد يتصل لك على يدك؟ مسخره تعال. صك يدك صك يدك، ما بها اليد تنفتح. لحظه لحظه لحظه، اوقف. شوف العلاقه اللي بسوي لها. طلع ريلك طلع ريلك. ما فهمت. روح تروت وانت قاعد من غير ما تتحرك. تفضل. اطيح تروت بدون ريل؟ ايه اسرع. انت لازم يكون عندك فيلينج، عندك احساس. طالع سيده وين تروح. ثبت يدك بتقعد سيده. عرفت الموضوع؟ كل ما كنت مرخي رحت احسن. بدانك الطايح متعور. ابيك تتعور. ممتاز. كاول يوم تدريب حسيت روحك ما عندك ميزانيه صح؟ لانه طايح، انت لا تفكر في الطيحه. شنو الحين نسبحه؟ يسبحه يقول. خلينا نسبحه. لا ما بارد. اول مره تشوف خيله حامل. لازم تفهمون شيء. اللعبه بالنسبه لي كانها لغه جديده. تخيل مثلا انا اتكلم عربي انجليزي، يجيك واحد يكلمني صيني مثلا، ما اعرف شلون حق السباق، شنو القوانين، شنو الدنيا. احس وايد معقد الموضوع. لا مو في شيء معقد. تعال سباقنا 120 كيلو في مراحل. 4 مراحل. 4 مراحل 40 30 30 20. المرحله اللي هي الستارت الاحمر بتاخذ اللفه كموجوده كامل وبترد ترجع. فاحنا بنطلع من قريه القدره. هذه القريه فيها فحص بيطري، فيها كل مجريات السباق هنا. فبنروح 40 إيه؟ نرجع للقريه عقب نطلع 30. لا معلومه مهمه. 40 كيلومتر اي ترجع منها تاخذ الراحه 40 دقيقه. عقب ال 40 دقيقه تطلع 30 تاخذ بعد 40 دقيقه. كل المسافات في 40 40. خلاص كذي انت تكون خلصت السباق. لا ما خلصنا. في معلومه وايد مهمه. الحصان اللي انت بتركبه لازم وايد تحاسب عليه. سمعت عن الرفق بالحيوان؟ عندك فحص بيطري، وعندك بعد في الفحص البيطري بيحسبون دقات قلب الحصان. اوكي خلصنا 40. ايه وصلنا قريه. ايه هني يحسبون 64 دقات قلبه. دقات قلبه هذه الماكسيموم. ياكدون من الحصان صاحي سليم، ما في اي اصابه ما في اي شيء، وتطلع المرحله اللي عقبها نفس الشيء. البدايه النهايه في قريه القدره. بالضبط. يما وحشني اكل البيت. طيب خس يا بيني، خس خالي. اغنمه انا اغنمه. هاي ريوب اللي عليك. تمرين اليوم دقيقه واحده. Your maximum effort. Come on, come on, go, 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 go. Only 3 seconds. Come on, come on, come on, go, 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 go. You got this. One. Go, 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 go. Come on, more, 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 more. Five. Okay, sit. طلعت دقيقه من عيني. اسويها ولا ما اسويها؟ Unstoppable. ما يوقف. عمر يسويها. وعيسى ايش فينا معصب؟ احنا توقيتنا كم الساعه كم؟ طلع النبي. راحت عليه والله. روح يا لورين. خليه يمشي قدام فورورد. حصانك ليحن راقد، خلي شوي اسرع يمشي. ملعب كامل، ما بيرد يعيد المعلومه. الحين شنو التمرين اللي بيصير؟ 2 راوند بعدين يصير كذي. 2 راوند. رقم 8 بالانجليزي. افتح يدك، خلي يدك اللي داخل مفتوحه، اسرع. ليج. ايوه وايد زين. هاي ثاني يوم يركب. تطور قوي ما توقعته يعني هاليوم. بقول لك شغله لازم تسويها. لازم اسويها. ايه اطلع ادلع انا اسوي يدك هاللون. حط يدك على راسك. هد طيحه من يدك. لما قال لي شيل يدك قلت مينون ذي ولا شنو، لكن شلتها. حط يدك على راسك. 1 2. بدأ الحصان يتحرك، فتحت يدي. كان احلى شعور. حسيت اني مسيطر على الحصان. انا خيال. ليجز داون، كعبري لي تحت. هذه السيت الصح اللي انا ابي. اسرع. اليوم اول تمرين برا، صراحه احلى. تحس انه حر برا يمشي على راحته. بدا الم التدريب يطلع علي. ايام ورا بعض، بين جيم بين خيول. فكره انه كل شيء قاعد اشاركه مع الناس السوشيال ميديا، ضغط يصير
كل من يقول لك شنو جاهز؟ فتحت على روحي باب. Hold it. Hold. More. Hold it. راسي نور ها؟ انت قاعد تحرك اكبر عضلات في جسمك اليوم. نتائج وايد احسن. كعب ريلك تحت، شيل ريلك خلاص. اوب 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 في خطر احنا. هاي الحماس الزايد ما نبي. ريلاكس ازيد. شلون انا قاعد ما اتحرك؟ باك قعد ورا، خف. كل يوم عقب التمرين ما اقدر اقوم من السرير. يلا حبيبي يلا قوم. يوقا. وايد تلعب ريلك، وايد فيها، ثبت ركبتك وكعب ريلك تحت بس انت ليه مو صاير الزاويه صح؟ مو قاعد تمشي انت قاعد صح. صار لنا ربع ساعة صاير جيم. ما فيني والله حدي بتكسر. متأخر. ما على اليوم لا تحاول، اليوم كله ستاتيك فوق، يعني ما بيكون في ألم أو سورنس مثل ما شفت. Halfway hold. 1 2 3. حلو. 1 and relax. مرة ما كان شيء. آخر مرة كان أسهل بس this is better. Max effort. حدك. 3 2 1 and relax. كل شيء كان ماشي صح. طفنا نص الفترة. تيت عليه وتيت عليه. تيت عليه يقول ايش يبي ذي؟ رايح للتمرين بحماس، وصلت الاسطبل، رايح اركب حصاني. شنو قصيتوا شعرها؟ قصينا شعرها، تعال حل المصيبة اللي سويتها، لورين تعورت ترى ها؟ صدمة. شنو؟ هاي مو هي؟ عمار حصان تركبها، ما تعرف اذا هو ولا لا؟ طاحت شنو؟ لا من التمرين يعني، فالدكتور قال ريحوها. ذي تعورت. ولما كان عبالي ان الموضوع بس عن حصاني صدموني بشيء ثاني. هاي عقاب ولا شنو بالضبط؟ التمرين كان عادي، كان سهل، حتى خلصنا التمرين اقول هل يعني قاعد توعدوني فيه؟ ايوه. كانوا ينزلوني من الخيل ركيض، يقولون لي بسرعه لا يبرد جسمك. نزلوه من الخيل وديناه على الجهاز، حصانه الثاني. عمار طب هذا شنو الفكرة؟ فائدة هاي التمرين ان نبي نخليه يصير شوي ريلاكس، يرخي، لانه هو وايد شاد على نفسه. يعطيك نفس شعور الخيل؟ مستحيل. اول شيء كان حده صعب، كرع تراقع. لما صدتها مع يدي يقول لي شيل يدك. خلي يدك على راسك. ثنتيناتهم بس. تخيلوا باقي 14 يوم، نشوف خيلتنا كانت اخر مرة تعبانة. مرحبا دكتور. دكتور موجود انت في الكلينيك؟ موجود. قمر شوي حاتي يبي يسأل عن الفرس. كيف الحال؟ طيب؟ شو اخبارك؟ شلون لورين؟ باين في الاكس راي في المفصل الامامي ان عندها التهاب في المفصل. لمصلحه الفرسه لازم تريح، لان انا ممكن يعني عادي نلعب فيها بس إنه لا ما يصير خطر. بنغير الحصان. شنو نغير الحصان؟ متعودين عليه برو. انت كفارس لازم تتعلم تركب كل انواع الخيل وفي كل الاوقات وفي كل الظروف. اوكي، خلنا من المشاكل وخلنا نركز على الاهم. على اول لقاء بيني وبين حصاني اللي بركبه في السباق. باقي 13 يوم. مستانس انه بيطلعوني مع جروب اليوم. قالوا لي عمر جاهز عشان تطلع مسافة طويلة مع جروب. هاي غير. شنو اسمها هاي؟ بوليرو. حسه قوي. صفروا لهم مرة واحدة كلهم قاعد يقولون. كم سرعتنا؟ 17 ونص. تخلي بالك انه انا كل ما كنت انا هادي صاني راح يهدى وياي وراح يتقبل كل اللي انا ابي منه. لا تشكشك. تبي تطيح؟ ايه بوليرو. للاسف اول لقاء كان ليش انت والحصان؟ ليش تسحب يدك؟ ثابته، خليك ثابته عادي، خلي عادي. بس بالعدال كنترول، مو يسحبون عليه مره واحده. مو من الحصان لكن من هالمبتدئ. كنا اول مره نطلع طلعه طويله 20 كيلومتر. شو تعطيه بالعدال ما يسمع، لازم تزفه. طلع ريلك. اوكي. اوه مش لا توقف. انا ما حبيت اكلمك في التمرين. لا تصور. انت شفت روحك شلون يوم نزلت فوق الحصان مو قادر تمشي؟
هذه 20 كيلو، باقي من ال 120 100. انت مو بجاهز عمار. انا خياري روح 40، اذا انت تبي تروح روح 80 كيلو بس. شوف وضعك انت شلون، فكر فيها. يقول لي ليش 80؟ ما تقدر على 120. دكتور شلونك؟ قاعد اسوي تحدي مال الخيل. هاي صديقي اخصائي علاج طبيعي. سلامات، شو الموضوع؟ بس شكل الوضع انا ما اروح له الا اذا في بلوه. دوري داس عليك عارف؟ لا فعليك عزوالي. يا اخي متشلخ، كل يوم تدريب تعرف، جيم خيل جيم خيل، خيل اقوم من النوم من الالم. خلني اجربك اشوفك، حاول تنحني للامام تلمس اصابع ريلك. وايد وايد الم. اي في طابوقه داخل. لان ضغطت نفسك في فتره بسيطه. انا خوفي اني اتمرن واتعور. لا لازم نشوفك في العياده. عشان روح علي عقب الدوام. الحين ضابطك ولا يهمك، ارفع يدينك لفوق وميل للخلف اكثر شيء تقدر عليه من غير الم، اذا في الم رد ارجع على طول. عمار ما شاء الله شو مسوي في روحك؟ ضاغط على نفسك وايد. الحاله اللي فيك ارهاق رياضي بسبب الضغط اللي صار في الفتره البسيطه اللي فاتت، ولهذا السبب انت تحتاج تريح في هالفتره. اذا ما ريحت شنو بيصير؟ اصابه قويه، التمزقات العضليه ممكن ما تخليك تشارك، او الم وشد قوي في اسفل الظهر. اي نعم. نسوي جلسات استشفائيه علاجيه مكثفه، طبعا في ريسك ان انت تصاب. ما اخبر المدرس؟ لا تخبر المدرب. هاي ما انتهى الصوت. اوه صدق اريح. النغزه البسيطه اللي تحس فيها من الابره اثناء دخولها الجلد هو الشيء الوحيد اللي ممكن تحس فيه. خلاص يعني؟ كذي تمام اليوم؟ سنة حلوة، تاريخ 1/1، سنة جديدة. يا ريت اقدر اسوي ريستارت للجسم مع بداية سنة جديدة، بس التعب اللي فيني بيكمل وياي، الارهاق اللي قاعد يصير بيكمل وياي، والجدول قاعد يزيد ما قاعد يخف. لا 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 لا، طلع ريلك. صار هابي اليوم. ان شاء الله ما يدري عن الإصابة. نبي افريج سبيد كانتر يمين. اوه لحين قاعد اسوي بامبنج. اسمع اقعد ديب، ادفع بسيت مالك. لما اسك ركبتي يصير بامبنج. ما يصير بامبنج، من يقول لك؟ شوف صك ركبتك وكعب رجلك تحت، بتصير انت مشدود. اذا على هالسيت اللي انت قاعد تركبها حصانك مرحله واحده ما بيكمل، بيطلع ظهره متعور. ما عجبني. شلون بيكمل 120 كيلو؟ ما ادري. اقول لك اكيد في ملاحظه غير انا قاعد اسويها غلط. ما صرت البوزيشن، بتصير البوزيشن بتعرف. البوزيشن ما بتصيرها في يوم ولا ثاني يوم ولا ثالث يوم. انا قاعد اجيها 20 يوم. ما جيت 20 يوم كاملين. لا يكذب عليكم ترى. جيم وبطيخ تبي كل شيء تسوي في يوم واحد ما يصير. تعرف يعني شنو قعدتي غلط؟ يعني لو انا كنت اقوى واحد وحصاني كان اقوى حصان وقعدتي غلط، ممكن يتعور الحصان وما يخلص السباق. ابي اليوم تقعد ورا وتروح سرعات 80. شوف قاعد يصير بامبنج صح؟ اي. وين التعب يا ولد؟ اطيح. ابيك تطيح احلى. قاعد اسوي بالضبط كل اللي تقول لي اياه. عمار انت تبي تسوي شغله مال اشهر في 30 يوم. حط يدك هني شوف لين بصكها. صك على روحك انت جوا. ما عندك العضله ذي اللي هني اللي تصك، فمع الايام بتبني هالعضله. انت مصر صدق يلا انت مصر تبي تسوي 120 كيلو. انا برجع حق 120. شوف قاعد تعيده وايد لان انت اللي قاعد تقول لي لا. لما قلت الشيء قال لي 80 كيلو، ما بروح 80 كيلو، خليه يفهم. لازم اسويها يعني عندي تكنيكه غلط، عندي مهاره غلط، خليه يعلمني اياها. رشيني متنرفز انا بعدين. قاعد ابدل، قاعد اضبط اغراضي. الخيول هني ما يجون هني في العادي، يدربون برا. انا شيخ ناصر واقف هناك قاعد يتابعهم. والله رحت سلمت عليه يقول لي جاهز؟ قلت له ايه جاهز. ما يدري المأساة اللي قاعد تصير. اليوم رايح الجيم الصبح، رايحين التمرين وعقب علاج طبيعي اللي ما حد يدري عنه. انا كنت ناطر غلطه. لا خلاص مركز اليوم، نضبط القعده ان شاء الله. يلا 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 يلا. سيت مالك. ايوه بس افتح ريلك ازيد تحت. ايوه هاي اللي ابي انا. بح صوتي
اول مره تشرح الطريقه والله كل يوم اقول كل مره تشرح لي نفس الشيء. كل يوم شوف هاي اللوحه اللي قدامنا لو احاكي الحين سوى نفس اللي انا اقول له، اصير مرتب انيق فوق حصاني، ما صرت اني مسطره لوح قاعد. والله ممتاز، ما توقعت اليوم بيتقبل كذي. روح السيتنج الصح، هو ارتاح. اللي صار زعل امس نتيجه اليوم. صدنا القاعده الصح، ما باقي شيء على السباق. يلا نروح مسافات اطول. صباح الخير. صباح الخير. اليوم باذن الله كم؟ 40 كيلو. جعفر اذا خلصت شلون؟ توك بعد في الالف. لحين؟ اي لحين. انت قاعد تحبطني. ما حبطك. قاعد تحبطني صدقني. ترى ما حد مأخرنا الا انت. ها؟ هاي الحصان بوليرو. باذن الله هذه حصاني حق السباق. روح. خف البيت لا تطير. ابو عيسى مدربي وايد كان يلعب في نفسيتي. قبل شوي تقول عنده عزيمه وبيفوز وما شاء الله بيخلص. عزيمه خرابيط، انا طلعت انا قاعد اقص على روحي. وخل جمهورك ينطرك. تعرف وين؟ في الفيسبوك مال الانستغرام. نحبطه شوي، نعطيه حبوط. صدق كان خاطر اطقه ساعات، بس اعتقد هالشيء احتاجه حق يوم السباق. هذه ال40 وايد مستانس من نتيجة لما جسمك يبي يسوي شيء يطلع قدرة ما ادري من وين. بارد. متحمس الباقي الحين. قويك ممتاز. قطع. لا بس هذه خفايف. هذه يد الخيال عليك. يد الخيال. بوزيشن زين. والمسافة اعطتك مدة انك انت تسوي الاجست. ان شاء الله. يلا خلصت 40. باقي 80. باقي يمر علي في الدرب الوضع. الحين لازم اصير مضبوط. حط علي ضغط صراحة. خلصناها بس يبي لي شوي تضبيط. شارك تعاملات حبيبي. عطى رزقه. لا بس بقول لك صدق حر، ما تقدر تسوي العصر تمرين. انت خلصنا 40. زين شو المشكلة؟ هناك 120. انا هني بعطيك العصر تمرين. سيو سوي ريكفري من الحين وهرقد. الله بلاني فيدي والله. ما تخرعني. مسكين الدكتور قايل اخر الليل. شلون الوضع عقب كم احس اي شيء ثاني تطلع علي. اي طبيعي، ستريس مال التمرين قوي. اوه ممتاز. لا سمح الله لو ظهرك شد عليك مره واحده وانت فوق الخيل، هذه راح يوقفك من السباق. خلاص. لا راح يشدوا عليك بطريقه وايد قويه، فلازم نركز عليه اكثر في العلاج. بعد ما شفت الجو اليوم قلت اكيد التمرين بيكنسلونه. ما صار 5 دقايق الا يتصل لي عمر الساعه 2:30 لا تتاخر. قال لي عمر يوم السباق انت ما تعرف الاجواء، مره حار مره برد مره مطر مره هواء مره غبار، انت لازم تتدرب في كل الاجواء. وعيسى اسكت عني مزاجي حلو. مطر اخوي. مطر ها؟ مطر. يلا جو المطر تعرف شنو يبي له؟ يبي له ذكاء خاص. لو الارضيه كانت يابسه شوي يصير عندك زلق. ايه شوف مطر شلون يطق فيك شيء لا. شيء من احلى الاشياء سويتها في حياتي تركب خيل تحت المطر. انا جريت مشيت سيكل تحت المطر بس خيل غير. شعور التأمل غريب. تمنيت ما نخلص. يقول بنرجع، اقول له لا خل اخذ برا زياده. اتمنى اقدر اسويها، بس اكون صريح ما يصير في خلال 30 يوم تصير اقوى واحد. وانا صغير كنت احلم اني فارس. حصاني معاي، مرة اشيله ومرة يشيلني فوق ظهره
أقطع مسافات وأسافر العالم. كبرت ودخلت المدرسة وسمعت في الشعر: الخيل والليل والبيداء تعرفني. وتعلمت في الحديث: معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. وفي الحرب: للخيل خيالة وللحرب فرسان. لكن اللي يسمع غير اللي يجرب. بعد هالتجربة استوعبت إن المخلوق يفهمني، سعيي من سعيه وأحلامي أحلامه. فهمت سر جماله وسبب تغزل العالم فيه. ما أصدق بسرعة مرت الأيام وصلنا آخر يوم تدريب. شهر كامل صار لنا نتدرب نتعلم. شو أخبار عمار؟ يلا جاهز. شلون الأمور؟ اليوم ما في تدريب وياي. لا تستهبل. يلا قوم نتدرب. اي بس مو بالي بركب وياك اليوم. أنا للحين ما صرت حركة التبديل. لا خلاص، الكل بيركب وياك. عبالك سهلة السالفة عمر، وبس كذي بتشارك يا يمتحنك اليوم. يلا حياك. استوت. كذا أغلط. الحين الصدق عاد عمر، أنا من محبين الأوت دور، أكون دائما بالخارج. ركبت الخيل وأنا عمري 4 سنين، 28 سنة وأنا أركب خيل. ما تحصل فترة بينك وبين نفسك إلا على ظهر الحصان. فالخيل عشرة عمر مو بعشرة شهر. إذا أنت صاعد لازم تتقدم شوي. أتعلم منه في الركوب، أتعلم في التدريب، أتعلم في طبع الحصان. إذا إحنا كنا حق الهدف والغاية أنك أنت تخلص السباق، فأنت إن شاء الله قادر تخلص السباق. إذا خلصت ال 120 هذا بحد ذاته إنجاز، لأن أول شيء تطالع الفترة اللي أنت عديت لها، أن في شهر 1 توصل سيدة 120. في أي رياضة ما في شيء يجيك بالساهل، فأنت تحط لك هدف وتعرف أن هذا الهدف مستحيل يمشي بخط سيدة. مثل ما صادق أنت في هالفترة الشهر هذه بس في الخيل، فاللي يفرق بين الناجح والفاشل هو اليوتيرن. هذا الناجح يواصل، والفاشل اللي هو يرجع يحاول يدور له درب ثاني. تحرك الحصان وخليك انت. اذا رجع من شيء كان يبيه، ترى عمره كله بيقعد يرجع من اشياء يبيه. نجرب شوي نوصل، نزيد السرعه. اوكي. انا يوم ركبت اليوم ابي اطلع عليك اخطاء، انا ما قدرت اطلع عليك اي خطا. خلي الكنترول وياك. حتى يوم جربتك وقلت لك بنوصل ال 28 وال 30، واو صراحه ابهرتني. كنت خايف. لا والله ابهرتني، توني بقول بالشجاعه. الحين احنا على 28. 28 تخيل 120 كيلو كذي. ما صدق. الحين ال 30 قلبي طيق. انا في شيء ترى ما قلت لك اياه. شنو؟ طول هالشهر وانت كل يوم جاينا بلون، يوم رصاصي، ازرق، اخضر. اوكي. لكن اليوم عقب ما ركبت وياك انا عندي لك مكان هني تروح تستلم فيه عدتك، واللي اقدر اقول لك اياه انه ويلكم تو ذا فاميلي. فيكتوريوس؟ فيكتوريوس. باقي يومين على السباق. عمر ايش قاعد تسوي في حديقة؟ المفروض قاعد تتدرب. Ready, Ronald? I'm ready, but I don't know about your result. I'm very happy. It showed a lot of improvement. Tell me the truth. No, والله good. والله. اليوم بتشوف نتائج. هل تحسنت بشكل كافي للسباق؟ ما أعرف. In red you have the point where you started, and this is the percentage of how much you improved. We really focused on the goal because it's very important for the horse, for the balance, to be able to hold the position, and this is where you got the biggest improvement. That is 22%. 22%. Yeah, better improvement. And I can see you have energy. You are asking me for more training when now is the time you should be resting. طبعا هم اللي مخلصين سباقات الايرون مان وغيره يعرفون قيمة الراحة، ان جسمك بيعطي يوم السباق اكثر. بس انا مخي ليه انه هو فكرة انه لازم اتدرب اكثر، لازم اتدرب اكثر، لازم اتدرب. The work is done. The work is done. The work is done. باقي يوم. هاليوم في العادة اللي قبل السباق يكون لفحص الحصان. فحصي انا بعد كفارس. هل انا وحصاني جاهزين للسباق او لا؟ رايحين لقرية القدرة
اللي بنسوي الفيت تشيك. وين باليرو؟ تعال يا حبيبي. شفت؟ ارد علي. اخاف يفشلنا ويروح حق حصان ثاني، خلينا نشوف وين بيروح. باليرو اللي ورا حصان. باليرو علموك. خليك جاهز حبيبي. رايحين الفحص الحين. الوثيقة الرسمية مالت الخيل، نتأكد منها اوكي ان هاي نفس الخيل. هني الميزان عمر فاروق 30. مو افسر جاكيت شيء؟ يلا اركب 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 اركب. اوكي خلاص روح 73. الحد الادنى لوزنه 70 كيلو، يعني اذا 60 انا بعوضك ب 10 كيلو. تحط 10. انا زين وزني. انت خلاص امورك مع الثلج بيرفكت. رقمي 30 ها؟ ايه مو بعاجبك؟ على حبيل، لو فز بقلب على ورا. تنحط خويا. الله جول، هدف اول بحريني. موفق ان شاء الله بكره. خلاص اللي باكر عيل ولا شو عندنا الحين؟ روح عمي روح. مالك سلام شو. فوكس شباب. انت اوكي؟ اصور او نخليه يوم ثاني؟ يلا شباب بسرعه. صور. 1 2 3 اكشن. اليوم كان السباق. نايم بثيابي من الحماس. رايح سباق. أول مرة بحياتي أجهز ريوقي قبل بيوم. واضح إني كنت أوفر متحمس. وصلنا هناك و ما حد وصل للحين. يومك. المرحلة الأولى نحفظ الخيل، نصيد الحطة، الثانية والثالثة نبتدي نطالع الوضع، نشوف الخيل، نشوف الوضع حوالينا، نقدر نزيد. شلون الأمور جاهز؟ يعني نقول حق الناس شخصين بس أنا ما أعرف متأكد الصراحة. أنا صرت أتكلم عن شخصين. يلا. روح. أول مرة أشوف الحصان شي متخربط، على قولة أبو حمد اكسايتد، متحمس. وصلنا خط الانطلاقة، العيون كلها علي. ليش تشوفوني يعني؟ ركزوا على خيولكم. توترت. وايد مستانس انا اليوم، يعني قال البامبينج المعلومه من اقولها اول مره. سيده سيف عمار روح 24. خف. خلنا ياخذون 5 دقائق 6 دقائق في القلب. شو بنسوي اول مرحله احنا واحنا راجعين من عند الابراج؟ بنسوي دروب داون، بننزل السرعه عشان يجي خيلنا جاهزه. اوكي. كل شيء كان مضبوط، كل شيء كان تحت السيطرة. إلا شيء واحد. عندي مشكلة غير متوقعة، حصران يا جماعة، تونا فقدوا لنا وايد. قول في روحك مشكلتك إذا ما بل. الموضوع مو حماس وخلاص، أنا خاطري ودي إني أسرع صراحة، بس يقول سلمان العبرة في النهاية. صبر. التشجيع كان من كل صوب، كل ما فريت راسي شفت أحد وياي يشجعني. المدرب ميكيل. Make sure to draft from the girls. To be covered from the wind. أصدقائي اليوم من الإمارات. إن شاء الله بناخذ الكاس ونرجع إن شاء الله. حتى الناس اللي كانوا يعطونا الماي. حاليا طفنا أكثر من نص المسافة، تقريبا 25 كيلو، باقي 15. You look much better than in the training. Used to be a little bit bumpy, now very good. خلصنا أول 40 كيلو متر. أوكي سهالات. صب ماي زيادة.
75 لازم اقلله بعد 11. داخل داخل جيب شوي ميه. للحين ما وصل 64 بس شكله متنرفز. يلا بول تعالي بول 64 حتى جاني على قلبي بالضبط 64. تخيل سهلات علي انا بصراحه، بس مو على الحصان. اكيد في شيء غلط. خلصنا اللعب الاول، كان عندي مشكله واحده، حصاني ما نزل قلبه بسرعه، تمين يمكن 6-7 دقائق. الجوله الثانيه 30. بدينا الجوله الثانيه كل شيء كان ممتاز، كان مره واحده هي حصان سلمان طلع من المسار زي ما لعبت سياره. لا تخاف عمار، روح. ليه احنا بدايه السباق فنحتاج شوي نكون هاديين، نحافظ على فعلنا. حاليا البيس مالنا 22 23. الاوائل رايحين وايد اسرع. واحنا ماشيين شفنا حصان تعبان واقف. ليش واقف؟ عندكم ماي؟ ماي شباب، انتم ماي لا؟ بعدها الثاني والثالث. لا شنو يعني تعبوا واحنا ما خلصنا نص السباق. 70 حاليا، اذا ما قلت وفحصوه يعطوني بلنتي يزيدون على وقتي 5 دقائق. شلون الوضع؟ يلا خير. 61. الجولة الثانية انتهت، خلصنا 70 كيلومتر. لياقتي اوكي، الحصان كان زين بعد، كان اوكي. يلا نبدي الثالثة. انا مركز 29 حاليا. شو الخطة الحين؟ احنا طلعتنا، اذا شفنا الهواء زود بنتم على بيسنا تحت. وليرو عمار هاي الجولة هي الجديدة علي. أنا خلصت في التدريب، خلصت تيم، أي شيء فوق 70 هو هاي الجولة. لما الهواء وياك ترتاح. بس اللي يخرع عنا الأرصاد الجوية تقول في موجة هواء وغبار جاية في الدرب. صار الصيف، صار الغبار. شعور لما الهواء والغبار في وجهك عذاب، ما تشوف ولا شيء. على فكرة حتى الحصان ممكن يتعور وما يطوف الفحص. غبار أخف من أي غبار تتوقعه في الحياة. زين يلا كانت ما باقي وايد. Almost done. For me, that vet check is gonna be the key. If he passes that vet check, I think we are good to go. حبيبي تسلم. 67 نبي 3 ينقص. ايوه طفت الفحص، لكن حصاني كان تعبان، وانا استوعبت بعد ان جسمي بعد خلاص بدي يتعب. الهوا شلخنا والله، فخوذي راح اخوي. more like inside here. كل اللي كنت احتاجه في هاللحظات ان احد يقول لي عمر تقدر. ولدي عارف ان شاء الله بيكمل على هالتعب والتمارين اللي راحها والاكل اللي قاعد ياكله، ما اتوقع بييأس. لا ان شاء الله يفوز. باين عليه معنويته وعنده يعني تحدي. الحين وصلت وخلاص اخر 20 كيلو. 20 كيلو هذه ترى مو بالحصان، هذه انت. فالحصان يحس اذا انت تعبان فوقه، خليك نشيط وواعي، خلي الحصان واعي وياك. الهواء عامل اساسي، ما حد يقدر يسوي له شيء الا انك تتعامل وياه. خوفي بس اوقف انا واوقف الحصان. اليوم يا انت لو تشيله على ظهرك. الجولة الأخيرة و20 كيلومتر أخيرة. يلا عمار ارفع. المرحلة الأخيرة دائما الناس تهور فيها، بالأخص يعني تروح سرعة، تخلص المسافة وتبي تصير اللي قدامك، احتمال حصانك يوقف، احتمال حصانك يتعور، والله يعيننا على الردة.
الهواء ضدنا بيشلخني يا جماعه. الله يعينك. يلا يلا. 8 كيلو خلص التحدي. نص هالهواء معانا، النص الثاني الهواء ضدنا. كنت اقول شيء واحد في بالي، الله يستر الله يستر. تعال خل احطوانك ياخذ نفس. ايش فيك؟ غيره. تعب شلخني. يلا حبيبي يلا روح. صار اللي كنت خايف منه، ما باقي شيء على خط النهاية. قررت القدرة أشوفها قدامي. حصاني قرر يتعب. باقي من التحدي 5 كيلو. أنت بس تخيل معي السيناريو، تخلص 115 كيلو متر، آخر 5 كيلو حصانك يوقف وينسحب من السباق. قمة في الإحباط. انزل فوق الحصان. ماشي. مشيت بالحصان كيلوين، يعني بتحسبها باقي 3 كيلومتر بس. لكن صدقوني في الواقع كنت أشوفه طريق ما يخلص، ما له نهاية. من أصعب المواقف اللي مرت علي في حياتي. جسمي، الهواء، حصاني، كل شيء يقول لي انسحب. لو تشيله على ظهره. ركبت حصاني وشلت كل شيء من مخي ان الظروف ضدي. اليوم يا انت يا انا. خلاص الموضوع في هاللحظه صار عناد. يا انا شو نسوي عشان حركه؟ حرك الحصان لا تطش من العناد. ايوه يلا اطلع يا عمر. تعال بس تعال. خيال واسرح بالخيال، سباقي مع الذات لاخر مجال. في البال احلامي تنهال، بجرب واحاول وبوصل وما من محال. خيال واسرح بالخيال، سباقي مع الذات لاخر مجال. في البال احلامي تنهال، بجرب واحاول وبوصل وما من والله صارت. ساعات في ناس يوصلهم الحصان وفي ناس هم يوصلون الحصان. الله يفرق بينكم الحين ان شاء الله. سويناها. لا تنتظر أحد يقول لك شنو تقدر تسوي وشنو لا. التجربة هي أساس كل تحدي. جرب أكثر، عشان كذي عمر يجرب. لكن إذا كنت تبي تنجح في تحدياتك، تجربة بروحها ما تكفيك. تحتاج تيبس راسك وتكون عنيد مع تحقيق أهدافك. وهذه اللي تعلمته من الشيخ ناصر. نحتاج الإصرار. عمر جرب.